هسه الخاطر ربك، انت جاي هنا طالع للعبة، خوش جايب وياك لحم تاكل هنا، انت كلب يعني. ماكو هيك بالقرآن. شو شايل العمال، شوف جاي تنظف السقطية هذا. يلا بالله، انت جاي للملعب. هاي شنو هاي؟ رحم والديك، هاي شنو؟ يلا استلم هاك. والله عركة مال الحيوانات انها صايرة. شوف باع العمال خطية هذول شنو ذنبهم؟ وجيك وقال لك الشعب شعب وسخ قذر. شوف هذا مو شوف كان وجه كلب خطيه ويكنس. واحد يجيب تم الفاصوليا في الملعب. تم الفاصوليا؟ تايجر. شوف ضم الله شو مسوين باع. شوف الوساخه، شوف قذاره. شنو ذنب هذا؟ شنو ذنبه؟ هذا شنو ذنبه يكنس؟